السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في السيشن ده هنتكلم عن أنظمة التكييف بشكل عام، وعن الوحدات أو وحدات التكييف، معدات التكييف بشكل خاص، بحيث إن إحنا إن شاء الله لما نيجي نعرف السيستم على برنامج الهاب نبقى لما نيجي نقول تشيلر نعرف يعني إيه، تكون الناس عارفة يعني إيه تشيلر، نتكلم عن يعني إيه كاسيت، يبقوا عارفين يعني إيه كاسيت، سبليت يعني إيه سبليت ويندو، يعني إيه ويندو، وهكذا، بحيث الناس تكون شغالة معانا على البرنامج عن فهم. تمام. الناس ما تتلخبطش زي ما حصل. طبعا ده مبدأ احنا ماشيين عليه من اول الدوره، ان احنا نراعي ازاي نفيد الناس، مش ان احنا نقعد ننزل فيديوهات وخلاص. تمام. طبعا كان حساب الاحمال المانوال كله كان تمهيد لشغلنا على برنامج الهاب، وطبعا عرفنا ايه قيمه ان احنا حسبنا احمال مانوال. تمام. طيب، خش بقى سريعا عشان ما نضيعش وقت. الاتش فاك سيستم، انظمه التكييف يا جماعه نوعين، او انظمه الاتش فاك نوعين. في اول نوع اللي هو الدايركت اكسبانشن، ويختصر بيه الدي اكس، مقصود بيه التمدد المباشر. في عندي النظام الثاني اللي هو الشيلد ووتر سيستم، واختصاره السي دبليو. الدايركت اكسبانشن ده المقصود بيه ان انا ببرد الهواء بالفريون بشكل مباشر بدون اي وسيط بينه. تمام. الفريون بيبرد الهواء بشكل مباشر، عشان كده سميته دايركت اكسبانشن. طب الدايركت اكسبانشن، طب التشيلد ووتر انا بستخدم وسيط في النص بين الفريون وبين الهواء، وسيط في النص وهو الميه، فببرد الميه بالفريون وببرد الهواء بالميه. تمام. طبعا هنتكلم عن كل نظام مميزات وعيوبه قدام، هنتكلم عن مميزات وعيوب كل نظام فيهم. طيب الدايركت اكسبانشن، دايركت اكسبانشن في نوعين من الوحدات: الباكج يونت، المعدات الباكج اللي هي المجمعه، منها الويندو ومنها السنترال باكج. عندي السبليت يونت اللي هي الوحدات المنفصله، اليونت سبليت والسنترال سبليت. الباكج يونت اللي هي السنترال باكج، وينقسم لنوعين: السنترال باكج روف توب او فيرتيكال، ومنها حاجه تانية اللي هي الويندو، تكييف الشباك. طيب السبليت يونت او الوحدات المنفصله بتنقسم لنوعين: نوع من سبليت ونوع سنترال سبليت. من سبليت فيه منه اكتر من نوع، وطبعا الانواع دي حسب الهاي وول والفلور والسيلينج والكاسيت والسيلينج والكونسيل دكتد. الانواع دي على حسب الوحده الداخليه عندي او الاندور يونت. طيب التشيلد ووتر سيستم عندي الاف سي يو، الفانكول يونت، وحده ملف والمروحه. عندي الاير هاندلنج يونت، وحده مناوله او وحده معالجه الهواء. طيب بشكل عام ايه الفرق بين الدايركت اكسبانشن والتشيلد ووتر؟ الدايركت اكسبانشن التكلفه الانشائيه بتاعته منخفضه، على العكس في التشيلد ووتر التكلفه الانشائيه بتاعته مرتفعه. عندنا في الدايركت اكسبانشن تكلفة التشغيل مرتفعة، بينما في التشيلد ووتر منخفضة. عندنا في الدايركت اكسبانشن سهل الصيانة، وعلى العكس في التشيلد ووتر بيكون معقد في عمليات الصيانة. طيب نتكلم عن أول حاجة في المعدات الباكج اللي هي الويندو. تمام. المقصود بالتكييف الويندو أو الشباك، وليه سميناه ليه سميناه ويندو وليه سميناه شباك؟ عشان هو بيبقى مكان الشباك زي ما حضراتكم شايفين. ده كده شكل الجهاز من الداخل، وش الجهاز اهو، وده الشكل من الخارج. تمام. طيب تكييف الشباك يا جماعه ليه هو يصنف تحت الوحدات الباكج؟ لان كل المكونات بتاعته من كومبريسور وكوندنسر، عندك الايفابوريتور او الفانه، كل المعدات بتاعته او كل مكونات الجهاز بتكون موجوده في باكج واحده غير منفصل، عشان كده بنصنفه تحت الباكج يونت. طبعا فيه منه قدرات في السوق، عندك 1.5 حصان، 2.4 حصان، 3 حصان. اقصى حاجه موجوده في السوق في الويندو او جهاز الشباك 3 هورس باور. فانت لو انت عندك الحمل الحراري بتاعك ازيد من كده، او انت محتاج جهاز ازيد من كده، فانت طبعا ما تدورش على الويندو. طبعا الجهاز ده كان مستخدم قديما، دلوقتي عاد استخدامه قليل جدا لاسباب كتير. تمام. ايه هي بقى الاسباب دي؟ اول طيب ايه اللي بيخلي عندي مشاكل الجهاز؟ اولا قدراته محدوده، زي ما قلنا لحضراتكم 3 هورس باور، مفيش ازيد من كده. لو انا محتاج جهاز قدراته ازيد من كده، طبعا ده ما ينفعنيش. طيب حاجه تانية، صوته العالي، لان انت اصلا الجهاز باكج واحده، فانت عندك
الضاغط بتحس بصوته بشكل مزعج جدا، صوته مزعج مقارنة بالتكييفات المنفصلة السبليت. بالرغم من ان في عزل حراري وصوتي تمام بين الجزء الخارجي والجزء الداخلي، الا ان برضه فيه صوت بيكون مزعج. تمام. طيب ده حاجه تانية بيبوظ شكل المبنى، وشكل المبنى ما بيكونش، ديكور المبنى ما بيكونش يعني بيكون غير مقبول. يعني زي ما حضرتك شايف كده، ده واجهه المبنى طالع منها الجهاز بهذا الايه، بهذا الشكل. طيب تركيب الجهاز الويندو او تركيب الشباك سهل جدا، اي حد يقدر يركبه، وهي باتباع الخطوات التاليه. اول حاجه انت بتجيب فريم، تمام، فريم عشان تحطه في الجدار، يعني هو الجهاز راكب على فريم اصلا. طيب لاحظ ان الفريم يبقى فرق بينه وبين الكيسنج 1 سم، بحيث لما اجي، يعني ايه بقى كيسنج؟ دي الكيسه الخارجيه اللي بيتحط فيها الجهاز نفسه، تمام. فبسيب ال1 سم دي ليه؟ ده ليه؟ عشان لما انا اجي ادخل الكيسنج واثبتها في الفريم الخشب، ما تخشش زنق، او زي ما احنا بنسميها كده في سوق العمل، ما ندخلهاش حشر كده، يبقى فيه سلاسه في دخول الكيسنج وخروجها. وبروح انا جايب الفريم احطه على الجدار، تمام، المكان اللي انا عايز افتح فيه في الجدار، وبروح انا جايب ميزان الميه وبظبط الفريم بتاعي، وبروح محدد على الجزء اللي انا هكسره وبالهيلتي، وبروح فاتح الجزء ده، وباجي اروح مثبت فريم الخشب بمسامير مبدئيا في الجدار، تمام. وبعد كده بروح انا جايب الجبس والاسمنت وبروح مغفق حواليه كده، انا ثبت الفريم الخشب. بروح انا جايب الكيسنج فكيكها من الجهاز، وبروح انا مدخلها داخل الفريم الخشب، وبروح انا مثبتها بالمسامير في الفريم الخشب، مع ملاحظه التالي: يبقى فيه 1 سنتي بره، اللي هو 1 سنتي اللي هو ده كده. ليه بقى؟ عشان لما اجي اركب الوش بتاع الجهاز، بعد ما اركب الجهاز اركبه على 1 سنتي ده، تمام. طيب جميل جدا، مع مراعاه ان انا اميل الكيسنج دي مسافه 12 مللي او 1 سم او 1.5 سم للخلف. ليه؟ عشان لما الجهاز طبعا هيبقى فيه مياه تكثيف، فيبقى فيه صرف. لو انا سبته مايل للداخل، فممكن المي او الصرف ده هينزل، او مش ممكن، ده فعلا هيحصل ان الميه هتنزل عندي في الحيز بتاعي في داخل الغرفه. ده طبعا بنصنفه عطل من الاعطال، خد بالك. يعني انت لو انا عندي جهاز الصرف بتاعه فيه مشكله، فانا بصنفه عطل، تمام. والعميل بيجبر ان هو ما يشغلش الجهاز عنده، تمام. فان العميل يعني العطل وقف الجهاز، فده يعتبر عطل عندي، تمام. فانت ممكن وانت بتركب جهاز ما، عشان انت ما انتش فاهم انت بتركبه ازاي، او بعض النقاط بتقع منك، فانت ممكن تسبب عطل في الجهاز. وتيجي انت بعد ما تركبه وتمشي، مجرد ما بتمشي، تمام، بيجي تلاقي العميل بيكلمك او بيتكلم الفني اللي انت بعته يركب الجهاز ده، يقول له استنى، انت الجهاز لسه انت جايبه له النهارده، والجهاز مش عارف الصرف بتاعه، وبينزل له ميه، وطبعا بيبقى فيها شويه يعني المصداقيه بتقل بينك وبين العميل بتاعك. ده طبعا في السيشنات اللي انا بقولها يا جماعه بركز على الناس اللي عايزه تكون اصحاب شركات، ان هي عايزه مثلا يفتح مراكز صيانه خاصه بيها، شركه صيانه، الكلام ده كله. فبتلاحظوا ان انا بقعد اركز على الجزئيه دي، تمام. فهي طبعا الشرح مفيد للكل، سواء انت عايز تشتغل في شركه، او عايز تكون في يوم من الايام ان شاء الله صاحب مكان او صاحب كيان، تمام. فبس حابب ان انا انوه على الجزئيه دي لانها مهمه، ان انت لازم تكون في ميل 12 سم 12 مللي للخلف او 1 سم، وتيجي انا اروح شايل الجهاز واروح انا مدخله جوه الكيسنج، واروح انا مركب الوش بتاعي ده، تمام كده. الجهاز ركب خلاص، مفيش فيه اي مشكله. شوف الموضوع سهل وبسيط جدا. طيب من العيوب بقى، قلنا اكتر من عيب، بس في عيوب تانية. زي ايه؟ لو انا جيت اشيل الجهاز عايز اغيره واجيب مثلا واحد سبليت، عشان تشيله ده هيجبرك ان انت تغير ديكور الغرفة كلها، يعني هتبني مكانه وهتمحر، وبعد كده لازم تعمل ديكور جديد للغرفة عشان تداري التشوه اللي موجود في الجدار. على عكس السبليت بيبقى فتحة بسيطة جدا كده في الجدار، ممكن ان انت تغفى عليها وتجيب برواز وتحطه عليها فتداريها ببرواز،
تمام، بحيث ان انت بقى لما تبقى تيجي مستقبلا تحب ان انت تجدد ديكور الشقه بتاعتك او المكان بتاعك، بتروح انت مجدد كله مع بعض. فاهمني ازاي؟ فما بيجبركش ان انت تجدد الديكور بتاع المكان زي ما بيجبرك الويندو. طيب جزئيه الصيانه بقى، تمام، في جزئيه الشحن بالذات للتكييف الشباك او الويندو بيعامل معامله الثلاجه. يعني ايه؟ يعني انت بتقطع وبتركب بلف وبتلحم وبعدين تشحن وموضوع كده. انما عندك في السبليت بيبقى فيه بلوف خدمه، فبيبقى الموضوع سهل وسلس بالنسبه لك، اسهل بكتير واسرع بكتير من الويندو. تمام، ده بعض المعلومات السريعه عن التكييف الشباك. طبعا المشاكل الكتيره دي خلتنا ان احنا نفكر ازاي ان احنا ممكن نفادي او نتغاضى عن بعض المشكلات، واللي من اهمها تركيب الجهاز ده عشان تركبه لازم تركبه على واجهه خارجيه او منور، ما ينفعش تركبه على في غرفه داخليه، ما ينفعش. تمام، فطبعا عندنا دلوقتي برضو مكان التركيب بيحكمنا على عكس السبليت، فعشان كده ظهر السبليت وان هو جزأ الجهاز بتاعنا وبقى جزئين، جزء خارجي الاوت دور يونت وجزء داخلي اندور يونت، زي ما هنشوف مع حضراتكم دلوقتي. ده الجزء الخارجي، تمام، وحدة التكثيف، وده الجزء الداخلي وحدة التبخير زي ما بيقولوا، او الكويل زي ما بعض الناس بتقول. عندك وحدة التكثيف او الاوت دور يونت، الوحدة الخارجية بتتكون من الضاغط، بتتكون من المكثف، بتتكون من مروحة تبريد المكثف. طيب عندنا بقى هنا الوحدة الداخلية بتتكون من الكويل، بتتكون من المروحة. تمام، طيب واحدة واحدة بقى عشان نعرف ليه احنا اضطرينا ان احنا نستعمل الأجهزة السبليت، تمام، مكان الأجهزة الويندو. أولا الكفاءات بتاعتها أو قدراتها بتوصل ل5 هورس باور، عندك السبليت آخره 3. طيب ده مش محكم بغرفة أو بحيز داخلي، تقدر أنت تركبه في غرفة داخلية عادي جدا. طيب جميل. صوته زي ما قلت لحضراتكم صوته منخفض بالنسبة للويندو، لأن الوحدة الخارجية دي بتبقى بعيد عنك خالص. تمام، طب عالجنا مشكلة الصوت. مشكلة الصيانة والشحن وخلافه، هنا في بلوف خدمة بتساعدك إن أنت تشتغل بسرعة وتبدأ تشحن. أنت تكشف عن التسريب بتاعك وتشوف تشحن الجهاز بتاعك، فالموضوع بيبقى سلس ومرن وسريع عن الويندو. طيب ايه تاني برضو من مميزات الجهاز؟ تمام، زي ما قلنا لحضراتكم اكتر من ميزه. نيجي بقى في بعض التريكات كده لما بنيجي نركب الجهاز السبليت، في بعض الحاجات وبعض المشاكل اللي بتقابلنا. مبدئيا يا جماعه، لما باجي اركب الجهاز بيبقى فيه وصله مواسير نحاسيه بين الوحده الداخليه والوحده الخارجيه. الوصله دي بتبقى 3 متر. جميل كده. طيب افضل تركيب للوحده للجهاز طريقه اسمها باك تو باك. يعني ايه باك تو باك؟ يعني الوحده الخارجيه في ظهر الوحده الداخليه على طول، الاثنين في ظهر بعض، او ممكن نخلي الوحده الداخليه اقل شويه، تمام، عشان الزيت درجه ما تضغطش الزيت بتاعه. تمام، لو عالي هيطرد الزيت من الضغط، هو بيضغط مركب التبريد او الفريون. تمام. طيب فممكن زي ما قلت لحضرتك الطريقه الافضل هي الباك تو باك، الاثنين في ظهر بعض. يعني ده في الجدار الغرفه من جوه، برضو على الجدار من الخارج يبقى الوحده الخارجيه. تمام. طيب هنا بقى حاجه عايز انوه لحضرتك عليها. طب انا مش كل الظروف مثاليه. بمعنى ايه مش كل الظروف مثاليه؟ مش كل الظروف ان انا هركب الجهاز على واجهه خارجيه مثلا، او على غرفه ليها بلكونه، بحيث ان انا احط الوحده الخارجيه بره والداخليه جوه والاثنين باك تو باك. ممكن يكون انا عندي تمام الغرفه اللي انا عايز اكيفها غرفه داخليه مش مطله على واجهه خارجيه او منور. تمام. فانت قلت لنا ان الجهاز السبليت مرن في التركيب عن الشباك ما ينفعش خالص، انما السبليت ينفع. قلت لك ينفع، بس بحدود بقى، وبشروط معينه. بمعنى ايه؟ زي ما قلت لحضرتك ان الفرق بين الوصلتين 3 متر. طيب معلش بقى الحيز الداخلي
عشان انا اوصل بين الوحده الداخليه في الحيز اللي جوه والوحده الخارجيه هيبقى مسافه 5 متر. اعمل ايه؟ يا ترى ما ركبش الجهاز ويبقى ما ينفعش؟ طيب 5 متر، طب بقت 10 متر. اقول لحضرتك ينفع. ما هو ما فيش شركه تيجي تقول لك ان هو ما ينفعش لو زاد عندك الطول عن 3 متر ما ينفعش. كده الشركه عارفه اللي بيصنع، تمام، عارف ان مش كل الظروف مثاليه. انا دلوقتي انا عامل الجهاز ده عشان 1 2 3، مش لازم يكون متوفر عندي نفس الظروف اللي هي 1 2 3 دول عشان اركب الجهاز بتاعي. فبيبدا هو يلعب لك لعبه تسويقيه كده، يقول لك ايه؟ هو ينفع ان انت يبقى الفرق بين الوحدتين 5 متر، تمام. طيب بس في بعض الشروط. يقول لك انت دلوقتي الضاغط اللي هيضغط مركب التبريد في ماسوره 5 متر زي اللي هيضغط في 3 متر. يقول لك، هتقول له لا طبعا، وده منطقي وانت ما تعرفش تكلمه في حاجه زي كده. فيقول لك طيب انت عايز ايه؟ عايز جهاز تكييف 1.5 هورس باور، 1.5 حصان، او انت عايز 2 وربع؟ يقول لك طب خد 3. طب ليه؟ يقول لك عشان انت تعوض بكفاءه الضغط او بقدره الضغط العاليه طول المواسير اللي بيبقى موجود عندك. فاهمني؟ فهو منطقي. فتبدا انت بدل ما انت رايح تجيب جهاز ب 10000 تلاقيه بيديك جهاز ب 15000. فما ينفعش ان هو يجي يقول لك، او ب 12000 على حسب. فهو ما ينفعش يجي يقول لك ان ما ينفعش، هو كده ما ينفعش ان انت تركبه. ده بتبقى مشكله. فانا بعمل ايه بقى؟ بروح انا جايب مواسير، وبروح انا جاي على الشفه الفرير، تمام. طبعا مواسير ازود اكمل ال 3 متر. انا عندي وليكن 5 متر، فانا عايز كمان 2 متر على ال 3 متر. فبروح جاي على الشفه الفرير، واروح انا قاطعها ولاحم المواسير وشغال كويس جدا. ده كويس، مفيش فيه اي مشكله. بس في شغل انضف من ده، تمام. شغل بذكاء، اللي هو ايه؟ بروح انا شايل الوصله ال 3 متر دي خالص، واروح انا جايب وصله على بعضها 5 متر. طب ليه بقى بجيب وصله 5 متر؟ لان الوصله اللي انت هتلحمها دي هي شغل هتمشي معاك، بس يبقى شغل عك. لان لو حصل عندك تسريب في الجهاز، تمام، بيبقى 80% من سبب التسريب بيبقى في حاجات وصلات ملحومه بتسرب. فانا احمي نفسي من الحته دي. ليه؟ ان انا اصلا اعرض نفسي لحاجه زي كده، تمام. ما انا اروح انا جايب حاجه على بعضها، ماسوره على بعضها 5 متر، مواسير على بعضها طولها 5 متر، وبشتغل بيها عادي. ده الانضف والافضل. بس ده طبعا بيبقى على على حساب العميل. انا دلوقتي الشركه بتطلع لك 3 متر بس، حبيت انت تزود انت بتجيب، ده على تكلفتك ونفقتك الخاصه، تمام. طيب دي بعض الحاجات اللي انت لازم تاخد بالك منها لما تيجي تركب. ما تجيش انت مثلا تلاقي الغرفه داخليه شويه، تمام، فتلاقيك انت واقف محتار، طب انا اعمل ايه؟ لا، انت هترفع قدره الجهاز، تجيب الجهاز الاعلى منه، تبدا انت تطول، مفيش مشكله. بس بحيث ان انت عندك يعني الموضوع معاك يبقى سلس ومريح، ما تبقاش ان انت معقد الامور. لان عمر ما في شركه تيجي تقول لك ما ينفعش. معنى انه يقول لك ما ينفعش مش هيبيع اجهزه اصلا، تمام. فانت طبعا بتراجع الشركه اللي انت جايب منها الجهاز او الكتالوج بتاعه، وبتبدا انت تقرا الحاجات دي. طبعا بيبقى بعض البيانات دي بيبقى عادها لك ان انت اقصى مسافه كذا ومسموح بمسافه معينه كذا، او زي ما يكون، تمام. طبعا ده الهاي وول. في المواسير او في الدايره للتكييفات السبليت قديما يا جماعه، كانت الدايره بهذا الشكل. الوحده الخارجيه طبعا زي ما قلنا ضاغط مكثف، مروحه تبريد المكثف، تمام. طيب عندك هنا خارج ماسورة السائل دافئ، ضغط مرتفع، درجة حرارة مرتفعة. عندي هنا الكابيلاري، تمام. نيجي هنا عندي المبخر، وعندي المروحة بتاعته، وعندي ماسورة الغاز باردة، درجة حرارة منخفضة وضغط منخفض. ده الدايرة، شكل الدايرة في الوحدات القديمة. طب وحدات السبليت الجديدة اتغير شكلها بناء عليه. قال لك ان الكابيلاري دي، تمام، دي هنا في الوحده الداخليه. قال لك لو انت قاعد وركزت كده في وحده الداخليه من جهاز قديم دورته بهذا الشكل، فتلاقي فيه صوت، يعني صوت بخ كده بتاع في الوحده من الداخل، صوت بخ، تمام. طيب الصوت البخ ده احنا طبعا انا عايز المستخدم بتاع الجهاز بتاعي الراجل يكون مريح في المكان بتاعه، ومش عايز اي دوشه. وكفايه عليه يا سيدي الدوشه او الصوت بتاع المروحه بقى صوت ضعيف جدا، بس كفايه عليه صوت المروحه، تمام. المروحه اللي هي بتاعت المبخر جوه هنا. فعملنا ايه بقى؟ رحنا احنا ناقلين دي الكابيلاري هنا
نقلناها خرجناها بهذا الشكل، بدل ما كانت ان ده بقى الوحدات الجديده بقى، كل التكييفات الجديده كلها بهذا الشكل، ان هو نقل الكابيلاري بدل ما هي موجوده في الوحده الداخليه خلاها في الوحده الخارجيه، فصوت البخ ده انا شلته ما عادش موجود عندي. وبناء عليه في الوحدات الداخليه كان فيه الماسوره، ماسوره سخنه تمام وماسوره بارده. لا في الحاله دي بقى الاثنين باردين تمام. في الحاله دي لما انا نقلت الكابيلاري من الاندور يونت للاوت دور يونت بقى عندي الماسورتين بارد وبارد، مش بارد وساخن زي النوع القديم. ده طبعا شكل المواسير ال 3 متر تمام اللي هي بتبقى بين الوحده الداخليه والوحده الخارجيه. وطبعا بتبقى بعمل لها العزل بتاعها، بتبقى معزوله تمام. طيب في جزئيه كده في الكابيلاري، لو انتوا فاكرين اول سيشنات خالص اتكلمنا عن تاريخ التبريد والتكييف، واتكلمنا عن الثلاجه والمكيف وفرق بينهم او بين الدايرتين بتوع دايره الثلاجه ودايره التكييف. هنا في كابيلاري في التكييف، وهناك في الثلاجه كان في كابيلاري برضه. تقدر انت تقول لي ايه الفرق بين الاثنين؟ يعني انا ممكن لو الكابيلاري ده باظ اروح اجيب كابيلاري بتاع ثلاجه واحطه هنا مكان ده؟ قال لك لا، انا لما ابقى عايز تجميد اللي هو في الثلاجه انا بخنق قوي. يعني ايه بخنق قوي؟ بقلل قطر الكابيلاري، بقلل القطر وبزيد الطول. جميل. طب في التبريد اللي هو في التكييف قال لك العكس، انا بقلل الطول وبزود القطر. يبقى الكابيلاري بتاعت التكييف قطرها اكبر واقصر، انما الكابيلاري بتاعت الثلاجه قطرها اقل وطولها اطول. فاهم الفكره؟ وطولها ايه؟ اطول او اكبر. عشان بس ممكن حد يجي يزاك عليك ويروح خبطك حاجه زي كده تلاقيك ما انتش فاهم، ما تقول له ايوه هو بديهيا انا تقول له ايوه ده كابيلاري وده كابيلاري، احط الاتنين في بعض، ما انتش فاهم الفكره ماشيه ازاي. فيجي يقول يسالك سؤال فتلاقيك انت ما انتش عارف، فانت برضو المعلومه دي تبقى واخد بالك منها. طب انا اديك حته فنيه بقى. انا دلوقتي قدامي جهاز جميل، انا مش عارف الجهاز ده قديم ولا جديد، هو اصحابه منظفين عليه وفي الصيانه دوريه بتتعمل للجهاز الوحده الداخليه مثلا، وشايفها مش عارف افرق هي دي جديده ولا يعني. انا راجل لسه ما دخلتش المجال، مش عارف الموديلات اللي بتنزل كل سنه، مش متابع، فانا مش عارف ده النوع ده ماشي بدوره قديمه ولا شغل الجديد ولا ايه الدنيا. اعرف ازاي؟ اقول لك تعالى كده بودنك كده وتعالى جنب الوحده الداخليه وحط ودنك وركز، هتلاقي فيه صوت بخ. معنى ان في صوت بخ ان الكابيلاري في الوحده الداخليه، يبقى معناه ان ده نوع قديم من الاجهزه او الدايره بتاعته دايره قديم. طب لو ما لقيتش بخ ده معناه ان الكابيلاري بره في الوحده الخارجيه. يجي بقى واحد ذكي ويقول لي خلاص انا هطلع على الوحده اللي بره واحط ودني. اقول له يا باشا ما ينفعش، هتحط ودنك ازاي؟ انت اذا كان الضغط هيبقى شغال انت يعني صوت البخ هتسمعه من صوت الضغط؟ طبعا ده مش معقول. فيجي يقول له خلاص انا هبطل الضغط، اقول له برضه مش هتسمعه. هيقول لي ليه؟ اقول له طالما الضغط مش شغال معنى كده ان الفريون مش ماشي في الدايره، فما فيش بخ في الدايره اصلا، الدنيا واقفه، فبرضه مش هتسمعه. فهمتني؟ فعشان كده انا قلت لك ايه، روح على الوحده الداخليه ومنها تعرف ان كانت الكابيلاري جوه ولا بره. لا سحر ولا شعوذه، ممكن تبقى كده على فكره الكابيلاري بتاع الجهاز ده بره. عرفت منين؟ قال لك انت فكيته؟ لا انت خبره. ايه الخبره؟ ولا يعني الموضوع بسيط، انت بس مفيش بخ هنا يبقى اكيد بره. فاهمني؟ خلص فيه بخ صوت بخ كده يبقى الكابيلاري اللي جوه. الموضوع بسيط وسهل جدا يعني. فاهمني؟ فانت طبعا تقدر تعرف الدوره بتاعه الجهاز تمام، حتى لو ما انتش عارف اي حاجه في اي حاجه من حته الكابيلاري سواء في الداخلي او في الاوت دور يونت او في الاندور يونت. فاهم الفكره؟ طيب السيلينج تايب ده طبعا الوحده السقفيه بتركب في السقف بتبقى بهذا الشكل. طبعا السيلينج تايب هي نفس الفلور تايب، نفس النوع، الاثنين يعني يعتبر واحد، بس دي واحده بتبقى في السقف وواحده على الارض بتبقى ارضيه اللي هي الفلور تايب اللي هي دي. طيب الفلور تايب لها عيوبها ان هي بتاخد حيز، انت بتحطها على الارض بتاخد حيز. طيب من العيوب بتاعتها برضو ممكن واحد ماشي يروح مخبوط فيها تمام. طيب من العيوب بتاعتها برضو ممكن هو بتسحب اتربه. من العيوب بتاعتها برضو ان ممكن طفل صغير يجي مثلا بميه او يجي باي حاجه ويروح انت عاملها لك هنا مثلا مفضلك هنا فين في الوحده الداخليه، انت ما تضمنش. فاهمني؟ فدي العيوب اللي هي يعني الايد بتطولها تمام، او الايد تطولها، الايد تطولها، ممكن انت مثلا يحصل اي مشكلات بسبب وجودها على الارض.
تمام. فدي طبعا بعض المشكلات اللي في الفلور طيب. بعد كده الفلور ستاند، تمام، او احنا بنسميها في سوق العمل الوحده الدولابيه. ده طبعا بتوصل ل 7 طن تبريد، تمام، قدراتها. بنستخدمها بقى عندك، بنستخدمها في آه، المساجد، بتستخدمها في اكتر من تطبيق، تمام، واشهرهم المساجد. طبعا انت بتيجي لما تحسب حجم الحراري للمسجد على سبيل المثال، بتيجي انا عارف عندي اكس من الطن التبريدي، تمام، وباجي اشوف اوزع الوحدات بتاعتي، وبعدين اروح اقسم الطن التبريدي الاكس على عددهم، بحيث ان انا يطلع لي قدره كل واحده فيهم. وطبعا الفلور ستاند يا جماعه لازم ان انت تركز وانت شغال. ليه بقى؟ لان الوحدات دي قبل التشطيب، قبل ما بتبلط المكان، بتمشي مواسير صرف تحت البلاط، تمام. فانت لازم تبقى عارف مكان كل واحده فين، بحيث ان انت تمشي لها مواسير الصرف بتاعتها، فاهمني؟ انت لو جيت تشوف مسجد مثلا، رحت المسجد فتلاقي الوحده بتبقى موجوده في الاركان، معظم في الاركان بعد الناس بتركبها على العمدان، بحيث ان هو يعمل توزيع جيد للهواء يعني. بس معظم اماكن تواجدها واماكن وضعها بتبقى في اركان المكان. فتيجي تبص تلاقي ما انتش عارف فين الصرف بتاعها بيروح فين، ما انتش شايف اي مواسير ولا شايف اي حاجه. فانت لو انت جيت شفت كده وركزت ورحت عند الوحده، هتلاقي في وصله بمواسير ماشيه تحت البلاط، تمام. فلازم انت تبقى عارف الوحده، كل وحده هتبقى مكانها فين، عشان في كل مكان تبدا انت تحط المواسير اللي انت تستخدمها في الصرف، تمام. طبعا هي بهذا الشكل. الكاسيت طيب بتوصل طبعا عندي ل 4 طن تبريد. الكاسيت طيب من اهم مميزاتها توزيعها المثالي للهواء، من افضل الوحدات الكاسيت اللي بتوزع هواء، لان هي عندك زي ما حضرتك شايف كده بيبقى الوحده الداخليه على شكل سكوير ديفيوزر، الديفيوزر المربع، ويبدا ان هو بتخرج الهواء من 4 اتجاهات، فبتعمل توزيع مثالي للهواء. هي بيبقى الكاسيت بهذا الشكل. وركز في فرق بين الكاسيت والكونسيلد، الاثنين الناس بتتلخبط فيهم. يقول لك يجي يكلمك تلاقيه بيشرح لك، بيكلمك في الكاسيت، والمعلومات اللي بيدالك على الكاسيت دي المفروض دي كونسيلد مش كاسيت. فانت ركز، الكاسيت الوحده الداخليه بتاعتها على شكل سكوير ديفيوزر، تمام. طيب الدكت كونسيلد، طيب او السيلينج كونسيلد دكت اللي هي بنسميها الكونسيلد المخفيه، بتبقى بهذا الشكل، تمام. بهذا الشكل بيبقى طبعا مخفيه فوق السقف الجمالي، فوق السيلينج، وبيبدا ان انا بوزع الهواء عن طريق مجاري هواء اللي هو الدكتس، وبوصلها بمخارج هواء اللي هي الاير تيرمينالز، وبتبدا ان هي توزع عندي برضه في توزيعها للهواء بتبقى مثاليه، لان طبعا بيبقى موزع الديفوزرات بتاعتك في الاماكن توزيع مثالي يعني، تمام. طيب هي شكلها بهذا الشكل، يعني الوحده الداخليه اهي، تمام. الوحده الخارجيه لو حضرتك لاحظت في الكونسيلد الوحده المخفيه، شايف الوحده بتاعتها؟ طب ارجع كده على الكاسيت، شايف الوحده بتاعتها الخارجيه؟ شايف الوحده بتاعتها بتاعت الفلور ستاند الخارجيه؟ شايف الوحده بتاعت الفلور طيب الخارجيه؟ شايف الوحده بتاعت السيلينج الخارجيه؟ لو انت لاحظت هتلاقي جميع الوحدات الخارجيه واحده، هتيجي الفرق في شكل الوحده الداخليه، وده اللي انا قلته لحضرتك في البدايه خالص لما جيت قلت لك فلور وقلت لك مش عارف ايه، وقلت لك ده طبعا الانواع دي بصنفها على حسب الوحده الداخليه وعلى حسب شكلها. لو لاحظت هتلاقي نفس النوع الخارجي، الوحده الخارجيه، وبيجي بصنفها على حسب الوحده الداخليه. طيب السنترال باكج طبعا عندك بتوصل ل 50 طن تبريد. عندك الروف توب بهذا الشكل، والفيرتيكال الفيرتيكال تايب نوع الرأسي بيبقى بهذا الشكل. طبعا بتبقى عارف انت الاشكال بتاعتهم، بحيث لما تنزل موقع تبقى انت عارف تفرق دي عن دي، فاهمني؟ طيب نيجي بعد كده للسبليت سنترال باكج، طبعا بتوصل ل 50 طن. ده طبعا جينا للباكج اللي فاتت دي، تمام، ورحنا فاصلينهم زي ما جينا في الويندو في البدايه وعملنا منها سبليت، جينا هنا برضو في السنترال باكج وعملنا منها سبليت، واحده داخليه وواحده ايه خارجيه. نيجي هنا بقى للتشيلد واتر سيستم، وقلنا هنا عندي الاير كولد تشيلر، وعندي التشيلد او التشيلر التشيلد واتر سيستم اللي هو يقصد بيه الواتر كولد تشيلر. انت عندك
نوعين من التشيلرات، تشيلر كولد تشيلر اللي هو المكثف ببرده تبريد مائي، انما انا عندي هنا المكثف ببرده باستخدام الهواء. طبعا ده هيبقى مستقبلا هنشرح فيها او هنتكلم عنها بشيء من التفصيل. تمام. طب هو التشيلد ووتر سيستم هو المقصود بيها التشيلر اللي مكثفه بيتم تبريده بالماء. طبعا انا حطيت لك بس الصور بس انت تبقى شايف. طبعا الووتر الاير كولد تشيلر ده بيبقى اكبر من الووتر كولد من الووتر كولد تشيلر. تمام. بيبقى عندي هنا مراوح فوق اهي، بحيث ان انت دي المراوح اللي بتعمل على تبريد المكثف بتاعي. طبعا ده لازم يكون في مكان يبقى موجود فوق السطح. تمام. فوق السطح بيكون مكان واسع معرض للهواء، بحيث ان انا اقدر ان انا اكيف او ان انا ابرد المكثف بشكل صحيح. طبعا ده بقى عندي الباكجات من 5 طن تبريد والاير كولد تشيلر. ده الانواع دي اللي انا بقدر اطبق عليها الايفابتك. الايفابتك اللي احنا طبعا هيبقى فيه محاضره في اخر دوره او سيشنات الاتش فاك، هيبقى فيه عن الايفابتك. هنقول لك ازاي ان انت تقدر ترفع كفاءه المعدات بتاعتك الباكج من 5 طن تبريد فيما فوق. وهقول لحضرتك بشيء من التفصيل يعني هنشرح النظام، بس ما انصحكش ان انت تجرب وقتها. يعني ما انصحكش ان انا اديك المعلومات تروح تجرب، لان ده عايزه خبره. انت دلوقتي بتتكلم عن تشيلرات واجهزه معدات ثمنها عالي جدا، ان انت تروح تبوظ حاجه فده تبقى مشكله. تمام. هنتكلم طبعا عن الجزئيه دي. الايفابتك على فكره منظومه او نظام مربح جدا جدا جدا. مربح ليك انت لو اشتغلت فيه كبزنس خاص، ومربح لو انت اشتغلت بشكل خاص، ومربح للعميل بتاعك برضه او للمستخدم. تمام. او للمالك. تمام. طيب احنا عملنا شركه اسمها ايفابتك، عملت انا ودكتور صبري بفضل الله. لما نزلنا نزلنا بوست على الصفحه جالنا عدد كبير جدا من المشاريع. جالنا في محافظه بورسعيد في مصر، وجالنا في المملكه العربيه السعوديه تقريبا 3 مشاريع. في اكتر من بلد عربيه جالنا مشاريع كتير جدا، بس طبعا في اللي يعني التعاقد عليه ما تمش بشكل جيد لبعض الظروف يعني. فالموضوع قوي، ومجرد بس ما ينتشر هيبقى الربحيه بتاعته ما شاء الله يبقى حاجه كويسه يعني باذن الله. الابسوربشن تشيلر بيبقى بهذا الشكل، ان انا بشيل اقصد بالابسوربشن ان انا بشيل الضغط، وابدا بعد كده وعاء مصبه واجيب بعض المكونات الثانيه اللي هي بتخليني اقدر يعني استغنى عن الضغط. طبعا انا ما اتعاملتش مع الابسوربشن تشيلر حقيقه، يعني انا ما اتعاملتش معاه في مواقع. انا اتعاملت معاه الاير كولد والووتر كولد، ما اتعاملتش انا مع النوع ده. بس من علمي بالشيء عشان تبقى عارف، والامانه العلميه ان في حاجه اسمها كذا بس. تمام. طيب الاندور يونت طبعا قلنا الفان كول يونت بتبقى بهذا الشكل، والاير هاندلنج يونت بتبقى بهذا الشكل. طبعا الصوره دي انا اللي مصورها من معرض اتش فاك اكسبو. تمام. اللي هو بيتعمل في القاهره في ارض المعارض السنه قبل اللي فاتت. المعرض ده مهم جدا، الواحد بينزل فيه بيستفاد، سواء بقى بتستفاد علاقات شباب في مصر. تمام. طبعا ما اقدرش انصح منهم خارج مصر طبعا، لان بتبقى فيه تكلفه وسفر وكده. بس الشباب في مصر سواء طلبه او حتى حد مهندسين شغالين في السوق وكده، المعرض ده بيبقى مهم جدا. بتعرف تكتسب منه علاقات، بتعرف ان انت بتشوف السوق ماشي ازاي. تمام. بتاخد خلفيات عن حاجات كتيره جدا، بتبقى حاجات جميله ومفيده. طبعا ده ما بيبقاش يعني ما تضيعش وقتك، هتستفاد فعلا بالوقت اللي انت هتروح تزور فيه المعرض. طبعا ده الوحده الداخليه سواء الفان يونت بيبقى بهذا الشكل، والاير هاندلنج يونت بهذا الشكل. طبعا السكشن الفان سكشن طبعا انت عندك هنا الباك فلتر البري فلتر وهكذا. طبعا هي ما بتبقاش كده، هو بس هنا عشان هي في المعرض فعاملين الحاجز الخارجي من الزجاج بحيث ان انت تشوف المكونات بتاعه وحده المناوله من الداخل. تمام. بدل ما يقعد يفتح لك الباب ويقفل لك الباب والكلام ده كله، لا هو بيروح عاملها لك بالزجاج كده زي ما حضرتك شايف، وبتبدا انت تتفرج على الوضع. طبعا معظم الشغل بيبقى بهذا الشكل، ولو ضغط ولا حاجه بتلاقي واخد لك فيه قطاع كده بحيث ان انت تكون تشوف الجزء الداخلي منه. كده احنا النهارده خلصنا السيشن بتاع النهارده. اتمنى ان هو يكون سيشن مفيد، يعني الناس تكون استفادت منه. واحنا اتكلمنا بشكل عام، لسه احنا هنخش بقى ازاي انت تعمل سيلكشن للوحدات دي، ويبقى في طبعا معلومات واحنا بنعمل سيلكشن. ازاي التشيلرات. تمام. نظام التشيلرات اتكلم عنه برضو بشيء من التفصيل، ولسه في ابراج التبريد.
تمام، في المضخات، لسه في حاجات كتير جدا احنا ما اتكلمناش عنها، بس احنا بندي خلفيه سريعه بحيث ان انت لما تيجي تدخل على الهاب زي ما اتكلمنا في بدايه الفيديو تقدر تتعامل. اي حد عنده سؤال في جزئيه معينه كنت تحت امره. شاكر لحسن استماع حضراتكم وحسن مشاهدتكم ومتابعتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.